السلام عليكم واهلا بيكم من جديد. ان شاء الله النهارده هنبدا سلسله جديده من دوائر التغذيه، والنهارده ان شاء الله هنبدا مع دايره تغذيه المعالج. تمام. طيب طبعا الكلام اللي احنا بنقوله على دوائر تغذيه المعالج بتاعنا، الكلام ده كله نقدر نطبقه بكل سهوله على دوائر تغذيه شيب الفيجا، لان في النهايه شيب الفيجا ما هو الا عباره عن معالج، ولكن طبعا معالج مختص بمعالجه البيانات الرسوميه، واللي احنا بنطلق عليه الجي بي يو. تمام. طيب طبعا دايرة المعالج برضو او دايرة تغذية المعالج احنا ممكن نطول معاها شوية، فمعلش استحملنا شوية، لان الدايرة دي ليها نوع من الخصوصية. ومن ضمن الحاجات اللي هي تختص بيها دايرة المعالج، او اول حاجة نبدأ نلاحظها في دوائر تغذية المعالج بتاعنا، ان عدد القنوات بتاع دايرة المعالج ما بيقتصرش على قناة او اتنين او حتى ممكن تلاتة، ممكن العدد القنوات نفسها يبقى اكتر من كده بكتير. زي ما احنا شايفين دي دايرة تغذية المعالج لمذر بورد موجودة معانا النهاردة، وزي ما احنا شايفين عدد القنوات اللي بتتم بيها تغذية المعالج بتاعنا هي عبارة عن 3 قنوات. دي القناة الأولى، ودي القناة التانية، ودي القناة التالتة. خارج ال3 قنوات دول كلهم بالكامل بيروحوا لنقطة النقطة دي اسمها نقطة الفي كور، وفعليا الجهد بيبدأ يدخل من هنا أو من النقطة دي لتغذية المعالج بتاعنا. تمام. فاذا دايره تغذيه المعالج اول حاجه عايزين نلاحظها فيها ان انا عدد القنوات بيكون اكبر من اللي احنا درسناه كله قبل كده. يعني مثلا على سبيل المثال لو جينا مثلا للصفحه رقم 29، هنبص نلاقي ان انا في المنطقه دي دايره تغذيه الرامات بتاعتي، وطبعا سواء الرامات كانت دي دي ار 3 بتاخد 1.5 او دي دي ار 2 بتاخد 1.8. نلاحظ ان انا عندي هنا دايره تغذيه الرامات بتاعتي، الدايره بتتكون من قناه واحده. يعني عندي كنترول، عندي الابر موسفيت، وفي عندي هنا اللور موسفيت، وفي الكويل، وبعد كده مكثفات التنعيم. فاذا الدايره بتاعتي بتتكون من قناه واحده. تمام. طيب هيجي حد يقول لي احنا درسنا في دوائر الباور او اي سي الباور، انا الاي سي عندي بيتحكم في قناتين. هقول لك اه صحيح، هو بيتحكم في قناتين، ولكن كل قناة منهم مختصة بتغذية مختلفة عن التانية. فبص الاقي قناة خاصة بال5 فولت، وقناة او فيز تانية خاصة بال3.3. لكن الوضع اللي احنا موجودين فيه او دوائر تغذية المعالج، احنا بنبص نلاقي ان مهما كان عدد القنوات كبير، سواء كانت قناتين او 3 او 4 او اكتر من كده كمان، كل القنوات دي عبارة عن نقطة واحدة. فكل القنوات دي عشان تديني خرج واحد بس، اللي هو خرج الفي كور عندي على المنطقة دي. تمام. طيب هل معنى الكلام ده ان كل دوائر تغذية المعالج بتتكون عندي من قناتين او اكتر؟ لا طبعا الكلام ده مش قاعدة، كل الموضوع بيكون على حسب التصميم. يعني المصمم نفسه هو اللي بيحدد لي الموضوع ده. تمام. فبص الاقي في بعض الدوائر لتغذية المعالج بتجيني بقناة واحدة. تمام. يعني في بعض الدوائر اللي ممكن نقابلها على اللابتوب تغذية المعالج بتكون عبارة عن قناة واحدة، ولكن طبعا احنا بنتكلم عن الشائع والمنتشر. زي مثلا في بعض الأجهزة بنبص نلاقي دايرة الرامات مثلا، خاصة في الأجهزة الجيمنج اللي هي الأجهزة العالية، ممكن ابص الاقي ان دايره الرامات بتتكون عندي من قناتين، تو تشانل، عادي مفيش مشكله. الموضوع كله على حسب التصميم، ولكن طبعا احنا بنتكلم على الاكثر انتشارا. تمام. طيب عايزين نعرف دلوقتي ليه المصمم بيستخدم اكتر من قناة في تغذية دايرة المعالج. فهو الراجل ممكن يستخدم لي بكل بساطة قناة واحدة وخلاص، انتهى الموضوع على كده، وهتبدأ القناة دي تشتغل وتنظم لي الجهد، وفي النهاية برضه هقدر احصل على جهد الفي كور. تمام. ولكن زي ما قلنا ان دي خصوصية لدوائر تغذية المعالج بتاعي. تمام. طيب كلنا عارفين دلوقتي ان المعالج عندي من اكتر الكومبوننت او اكتر المكونات اللي موجوده معايا على المذر بورد بتاعتي استهلاكا للتيار، هو والجي بي يو. يعني البروسيسور بتاعي ممكن يستخدم كميات عاليه جدا او كميات كبيره جدا من التيار. تمام. طيب لو قلنا ان انا مثلا المعالج بتاعي بياخد مثلا على سبيل المثال 100 امبير، تمام، هل هيبقى منطقي وطبيعي ان انا اسحب ال 100 امبير دول كلهم من خلال قناه واحده؟ لا طبعا الموضوع يعني مش هيكون بالكفاءة اللي احنا متخيلينها. تمام. لان اولا لو انا سحبت ال 100 امبير من قناة مثلا، وليكن القناة اللي موجودة عندي في المنطقة دي، ده هيؤدي لي في النهاية ان انا كل العناصر اللي موجودة عندي في القناة بتاعتي انا بعمل عليها عملية اجهاد، لان انا بعدي كمية كبيرة جدا جدا من التيار من خلال قناة واحدة، وبالتالي انا هعمل لكل العناصر زي المسفتات اللي موجودة معانا والكويل هعمل لها عملية اجهاد. تمام. طبعا الكلام ده هيؤدي لي في النهاية ان درجة حرارة العناصر دي هتبدأ ترتفع معايا، وطالما في درجات حرارة ارتفعت معايا، فاذا المصمم محتاج ان هو يعمل حساب درجات الحرارة دي
وبالتالي ممكن نلاقيه بيلجأ لاستخدام الهيت سينك. وطبعا في بعض الاماكن زي مثلا اللابتوب او تصميمات اللابتوب، خاصة لو كان الجسم بتاع اللابتوب من نوعيات السليم، طبعا يعني موضوع الهيت سينك مش هيكون مجدي بالنسبة لي، لان طبعا المساحات بتكون ضيقة جدا، وبالتالي موضوع الهيت سينك ده مش هيظبط معايا. تمام. طيب امال ايه الحل اللي المصممين بدأوا ان هم يفكروا فيه عشان موضوع الاجهاد على القناة، خاصة لما احتاج ان انا اطلع كميات عالية جدا من التيار لتغذية المعالج بتاعي؟ الحل كان بكل بساطة ان انا بدل ما اوزع او يكون الاجهاد عندي على قناة واحدة، لا انا ممكن اوزع الحمل ده او اللود ده على اكتر من قناة، والقنوات دي بتبدأ ان هي تشتغل مع بعضها. هي طبعا ما بتشتغلش في نفس الوقت، ولكن طبعا بتشتغل بتزامن معين، بحيث ان انا يكون اللود عندي او الخارج عندي متوزع على 3 قنوات، وبالتالي كل قناة فيهم تشتغل يعني زي ما احنا بنقول كده، تكون القناة مرتاحة في شغلها، وبالتالي انا ما اعرضهاش لكمية كبيرة من الاجهاد، وبالتالي ده هيؤدي لي في النهاية لاستقرار الدايرة بتاعتي، وفي نفس الوقت عمر افتراضي اطول لكل المكونات من مكثفات ومن مسفتات ومن كويلات والكلام ده كله. الكلام ده كله طبعا هيؤدي لي لاستقرار الدايره زي ما قلنا، وهيؤدي لي في النهايه برضو ل ان عمر الدايره الافتراضي او عمر العناصر الافتراضي هيكون اكبر معايا، وبالتالي الدايره تشتغل معايا فترات اطول. تمام. طيب خلونا قبل ما نشتغل على الدايره نفسها وندخل في تفاصيل الدايره، عايزين بس نقول شويه معلومات مهمه جدا ومعلومات بسيطه عن كيفيه التعامل مع القياسات بالنسبه للدوائر اللي بتجيني بالمالتي فيز او بالطريقه اللي احنا شايفينها دي، زي دوائر المعالج ودوائر الجي بي يو وهكذا. تمام. طيب احنا دايما لما بنشتغل على دوائر المالتي فيز اللي بتجيلي من النوعيه دي، اللي هي اكتر من قناه ولكن جهد الخارج بالنسبه لي بيكون عباره عن جهد واحد، دايما بنشتغل في القياسات بتاعتنا بجهاز الاوسلوسكوب. وعشان اوضح لك الصوره دي، خلينا ادي لك المثال البسيط ده. لو افترضنا ان انا دي القناه رقم واحد عندي، ودي القناه رقم اتنين، ودي القناه رقم تلاته، وقلنا فعليا في الوضع الحالي اللي احنا شغالين عليه، انا عندي القناه رقم واحد شغاله ما فيهاش اي مشكله، والقناه رقم اتنين شغاله ما فيهاش اي مشكله، والقناه رقم تلاته مش شغاله او فيها مشكله. تمام. طيب في الحاله دي احنا لما نيجي نشتغل بجهاز الافوميتر بتاعنا، احنا كل اللي احنا هنعمله احنا ممكن نقيس قبل الكويل او بعد الكويل او نقطه الفي كور دي على اي مكثف من المكثفات. هبص الاقي ان انا جوه تغذيه المعالج طالع معايا، لا وكمان ممكن ان انا الاقي الدايره بتاعتي شغاله والمذر بورد بتاعتي شغاله. تمام. طيب ازاي اكتشف ان انا في مشكله عندي في القناه رقم 3 وهم ال3 قنوات كلهم متوصلين ببعض؟ يعني انا في عندي قناتين زي ما احنا قلنا، قناتين القناه رقم واحد والقناه رقم 2 شغاله ما فيهاش اي مشكله، لكن القناه رقم 3 فيها مشكله، ومع ذلك فولت الفي كور عندي ظاهر معايا وما فيش اي مشكله، وكمان ساعات كتير جدا بلاقي المذر بورد بتاعتي شغاله. تمام. الحل بكل بساطه ان احنا دايما في القنوات اللي زي كده او في الدوائر اللي زي كده بنشتغل بجهاز الاوسلوسكوب. بكل بساطه بنجيب البروب بتاع الجراوند بتاع الاوسلوسكوب بتاعنا، وبنشبكه بالجراوند، والاشاره بتاعتي او السيجنال بتاعتي ببدا ان انا اخدها من على الطرف رقم واحد من الكويل، مش الطرف رقم اتنين. تمام. يعني لو جينا طبقنا الكلام ده على القناه دي، القياس بتاعنا هيكون من النقطة دي. نفس الفكرة هنا القياس بتاعنا هيكون من النقطة دي، ونفس الفكرة هنا القياس بتاعنا هيكون من النقطة دي. طيب ايه الفرق بين النقطة دي اللي هي الطرف رقم واحد من الكويل بتاعي والطرف رقم اتنين من الكويل بتاعي؟ تمام. الكلام ده طبعا مش هيظهر معاك غير بجهاز الاسلوسكوب، يعني الافوميتر مش هيقدر يطلع معاك الكلام ده او مش هيقدر يميز معاك الكلام ده، وهنشرح الكلام ده دلوقتي برضو بالعملي. تمام. طيب لما نجيب بروب الاوسلوسكوب واحنا نقيس في النقطه دي، طيب مين النقطه دي؟ النقطه دي نقطه الالتقاء ما بين سورس الموسفيت الابر ودرين الموسفيت اللور. بمعنى تاني ان النقطه دي اقدر اراقب فيها عمليه السويتشنج اللي بتحصل، لان احنا شرحنا في دوائر الباك كونفرتر بكل تفصيل ان انا عمليه الباك كونفرتر بتعتمد على موضوع السويتشنج للابر موسفيت، فعن طريق ان انا بعمل عمليه سويتشنج اون اوف للموسفيت ده بسرعات عاليه، بقدر احصل في النهايه على موجه متقطعه في المنطقه دي او في النقطه دي، وفي النهايه بعد الكويل والكلام ده كله والمكثفات بتاعتي بقدر احصل على الجهد الخارجي اللي انا محتاجه، ويكون جهد خارج صافي ثابت مستقيم ومفيش فيه اي ريبل. تمام. فاذا انا لما اجي اخد الاشاره بتاعتي او القياس بتاعي من على النقطه رقم واحد من الكويل، انا هقدر اراقب بكل سهوله عمليه السويتشنج اللي بتحصل في الفيز نفسها. ولكن لو جيت عملت الكلام ده من بعد الكويل، انا بكل بساطه هقدر اراقب الفي كور سواء اللي جاي لي من القناه دي، او الفي كور اللي جاي لي من القناه دي، او الفي كور اللي جاي لي من القناه رقم 3، لان النقطه دي هي نقطه مشتركه بين ال3 قنوات. وبالتالي انا لما الاقي هنا جهد،
انا مش عارف هل هو الجهد اللي طلع من القناه الاولى، او هل هو الجهد اللي طلع من القناه الثانيه، او هل هو الجهد اللي طلع من القناه الثالثه. تمام. طبعا لو جيت حضرتك عملت العمليه دي بجهاز الافوميتر، جهاز الافوميتر هيديك قرايه ثابته سواء من قبل الكويل او من بعد الكويل، لان جهاز الافوميتر ما عندوش القدره ان هو يشوف الترددات الا لو كان جهاز الافوميتر بتاعك فيه الخاصيه دي وتقدر تشوف عمليه التردد، ولكن طبعا مش هتكون بكفاءه زي جهاز الاوسلوسكوب. تمام. طيب لما نيجي بقى نحلل موضوع القنوات اللي فاصله دي، تمام، وجيت انا قلت لك دلوقتي بجهاز الافوميتر عايزك تشوف لي اي قناه فاصله من الثلاثه، بكل بساطه حضرتك ممكن تجيب جهاز الافوميتر، هتاخد قياس من النقطه دي وقياس من النقطه دي، هتلاقي الجهد موجود، هتاخد قياس من النقطه دي والنقطه دي في القناه الثانيه، هتلاقي الجهد موجود، وهتاخد قياس من النقطه دي والنقطه دي للقناه رقم 3 وهتلاقي الجهد موجود. طب ازاي الجهد بتاعي موجود هنا في النقطه دي وموجود هنا في النقطه دي على الرغم من ان انا القناه بتاعتي مش شغاله؟ هقول لك بكل بساطه ان انا القناتين دول لما اشتغلوا الاثنين مع بعض اصبح عندي هنا في مثلا فولت اللي هو الفي كور، ولنفترض ان هو على سبيل المثال مع بعض كده ان هو عباره عن 1 فولت. تمام. بكل بساطه الواحد فولت دي هتروح للمكثفات وتبدا تغذي معايا اللود بتاعي اللي هو في الحاله بتاعتنا السي بي يو او المعالج بتاعي، وفي نفس الوقت هتبدا ان هي تمشي معايا على الخط ده وتعدي الكويل، ويبقى في المنطقه دي بالكامل هي عباره عن 1 فولت. فاذا الواحد فولت اللي انا قسته على الكويل ده من الطرف رقم 1 و2 للتشانل او الفيز رقم 3 هو مش فولت القناه بحد ذاتها، هو الفولت الناتج عن شغل التو تشانل اللي موجودين او التو فيز اللي موجودين عندي في المنطقه دي، وعشان هما الكل مربوطين معايا على خط واحد، اذا الخط ده بالكامل هلاقي عليه 1 فولت بجهاز الافوميتر في اي منطقه، سواء المنطقه دي او المنطقه دي او المنطقه دي. وبالتالي الحل طبعا بيكون بجهاز الاوسلوسكوب ان احنا بنقيس عمليه السويتشنج. لما الاقي عمليه سويتشنج في الطرف رقم 1 من الملف من القناه دي، يبقى اذا انا القناه بتاعتي دي شغاله. لما الاقي برضو نفس الموضوع هنا عمليه السويتشنج بتتم في النقطه دي، يبقى اذا القناه بتاعتي شغاله. ولكن لو لقيت عمليه السويتشنج مش موجوده عندي في المنطقه دي او الطرف رقم 1 من الكويل للفيز رقم 3، اقدر بكل بساطه احدد ان القناه دي عندي هي اللي فيها مشكله، وببدا ان انا بشتغل على القناه سواء الموسفيتات او الاي سي، وببدا ان انا اشوف المشكله بتاعتي منين وابدا بمعالجه المشكله بتاعتي. تمام. طيب خلونا بقى نشوف الكلام ده دلوقتي عملي، ونستخدم اول حاجه جهاز الافوميتر بتاعنا. وطبعا زي ما احنا شايفين ده المعالج بتاعي، وزي ما احنا شايفين المعالج بتاعي في المذر بورد دي في قناتين لتغذيه المعالج. تمام. في القناه دي والقناه دي. تمام. احنا هنبتدي دلوقتي نشتغل على البن رقم 1 من الملف اللي هي البنه دي اللي هي هتكون نقطه السويتشنج معايا، ونشوف القياس مره على البن رقم 1 ومرة تانية على البن رقم 2. طبعا هنعمل الكلام ده مع التو تشانل عشان نشوف بس القرايات بتاعة الافوميتر، ونشوف هل الافوميتر بتاعنا هيقدر يميز بين قبل الكويل وبعد الكويل ولا لا. طبعا هنحاول ان احنا نعمل الكلام ده بس بسرعة، لان طبعا انا مفيش سync فالمذر بورد بتاعتي ممكن تفصل باور بسبب ارتفاع درجة حرارة المعالج. تمام. فخلونا كده نبتدي ده قبل الملف، ونبتدي ان احنا نشغل المذر بورد بتاعتنا باور. كده المذر بورد اشتغلت باور زي ما احنا شايفين، ادي 1.1. طيب بعد الكويل برضو نفس الفكرة 1.1، ولو عملنا الكلام ده مع القناة التانية 1.1. وطبعا المذر بورد بتاعتي فصلت باور ما لحقتش لأن المعالج سخن بطريقة اللي هي لازم يدخل في وضع حماية من ارتفاع درجة الحرارة، وبالتالي المذر بورد بتاعتي فصلت باور. ولكن طبعا زي ما احنا شايفين كده تعتبر دلوقتي الفكرة واضحة ان انا جهاز الافوميتر بتاعي ما يقدرش يميز بين الفرق بين قبل الكويل والفرق بعد الكويل. عشان كده احنا في الحالة دي لو في عندي تلف مثلا في قناة من القناتين، احنا ما نقدرش نكتشف الموضوع ده بواسطة جهاز الافوميتر، ولكن طبعا اللي يقدر يعمل الموضوع ده هو جهاز الاوسلوسكوب. وهنبتدي دلوقتي ان احنا نجرب تجربة عملية وناخد القياسات بتاعتنا نفس القياسات بالظبط، ولكن طبعا المرة دي بجهاز الاوسلوسكوب. طيب هنعمل برضو نفس القياسات دلوقتي ولكن طبعا بالاوسلوسكوب. تمام. وهنبتدي برضو ناخد القياس بتاعنا قبل الكويل مرة وبعد الكويل مرة بالنسبة للتشانل رقم 1، والفيز او التشانل رقم 2 هناخد برضو قبل الكويل وبعد الكويل. فخلونا نبدأ نشغل ماذر بورد باور، ولكن طبعا هنحاول نعمل الموضوع ده بسرعة عشان الماذر بورد ما تفصلش باور بسبب درجة الحرارة الخاصة بالمعالج. ده كده قبل الكويل أو الكويل رقم 1، النقطة البن رقم 1 من الكويل. نبتدي نشغل الماذر بورد باور زي ما احنا شايفين ادي السيجنال بتاعتي. طيب بعد الكويل زي ما احنا شايفين ادي خط صافي مستقيم القناة رقم 2، ده قبل الكويل زي ما احنا شايفين ادي عملية السويتشنج. وبعد الكويل
يعني تقريبا احنا برضو مش هنلحق ناخد الاشاره دي عشان المذر بورد فصلت باور. خلونا كده نشغل باور تاني. وزي ما احنا شايفين ادي الواحد وواحد من عشرة ظهرت معايا بعد الكويل، ولكن طبعا زي ما احنا شايفين ادي قبل الكويل، ده قبل الكويل، وده بعد الكويل. عشان كده احنا ما نقدرش نشتغل على الاشارات اللي من النوعيه دي او الفيز او القنوات اللي من النوعيه دي او الدوائر اللي من النوعيه دي. نقدر نشتغل بجهاز الافوميتر، لان جهاز الافوميتر في الحاله دي هيكون عباره عن جهاز اعمى، مش هقدر اشوف من خلاله اللي انا محتاج اشوفه. تمام. طيب اخر حاجه بقى في موضوع القنوات او المالتي فيزز، ان احنا اتفقنا ان القنوات دي ما بتشتغلش مع بعضها، ولكن بتشتغل بالتوالي مع بعض او بالتتابع مع بعض. تمام. عشان نشوف الكلام ده على شاشة الأسلسكوب، أنا لحمت عندي هنا أطراف في اتنين بروب للأسلسكوب، والاتنين بروب دول احنا هنشوفهم على الشاشة زي ما احنا شايفين كده، ونبدأ نقارن ما بين الإشارات ونشوف هل القنوات دي بتشتغل مع بعضها ولا زي ما احنا قلنا بتشتغل بالتتابع مع بعضها. فخلونا كده نشغل المذر بورد بتاعتنا باور، ونعمل ستوب للإشارة بتاعتنا. تمام. وزي ما احنا شايفين ان انا القناة اللي هي البنفسجي بتشتغل برضو جزء من الوقت، والقناة الصفراء عندي بتشتغل جزء من الوقت، ولكن برضو خلونا بس نظبط الديفيجن عشان نخليهم الاتنين زي بعض بالظبط. هنخلي الديفيجن ده 10 والديفيجن ده 10، والتايم طبعا ثابت ليهم هما الاثنين، او المحور الزمن ثابت ليهم هما الاثنين. تمام. وخلونا نطابق الاشارات دي ببعضها، فخلونا نطلع الاشاره الصفراء نطلعها لنفس خط الصفر بتاع الاشاره البنفسجي. تمام. وزي ما احنا شايفين دلوقتي ان انا القناة الصفراء بتشتغل نص الوقت معايا، والقناة اللي هي البنفسجي بتبدأ برضو ان هي تشتغل نص الوقت معايا. تمام. وده طبعا تأكيد للكلام اللي احنا لسه قايلينه من شوية، ان القنوات ما بتشتغلش كلها مع بعضها في نفس الوقت، ولكن بتشتغل بالتتابع او بتشتغل جنبا الى جنب مع بعض. وده طبعا في النهاية بيؤدي لي ان كل قناة بتشتغل فترة معينة من الوقت، وبالتالي ما بيكونش في إجهاد كامل عليها طول الوقت. وده طبعا زي ما قلنا بيقلل الإجهاد على كل قناة ودرجات حرارة أقل، وفي النهاية طبعا ده بيؤدي لي لاستقرار الدايرة وعمر أطول للدايرة بتاعتي، واستقرار لكل العناصر الموجودة على الدايرة. تمام. طيب هنبتدي بقى دلوقتي شرح للدوائر بتاعتنا، وخلونا ناخد الموضوع من البداية خالص أو من الأجهزة القديمة خالص، بس عشان نفهم إيه هي التطورات اللي حصلت، ولما نفهم القديم هنكون قادرين بسهولة إن إحنا نفهم الدوائر الأحدث. تمام. فهنبتدي طبعا من المذر بورد اللي موجوده معانا دي، مذر بورد من شركه جيجا بايت. كل فنيين الصيانه اشتغلوا في المذر بورد دي، موديلات 945 والجي 31 والجي 41، وكل الموديلات دي يعني معظم فنيين الصيانه اشتغلوا فيها. وبالتالي هنبدأ نشتغل على شرح دايرة المعالج في المذر بورد من النوعيات دي. طبعا النوعيات دي من المذر بورد كانت بتشيل معالج كورت ديو، وكمان كانت ممكن تشيل معالج كورت كواد. يعني احنا هنبدأ نشتغل على الدوائر الخاصة بتغذية المعالج قبل حتى الأجيال بتاعتنا أو قبل الأجيال بتاعت انتل ما تظهر معانا. تمام. ولكن طبعا زي ما قلنا الكلام ده هيدينا فكرة كويسة عن تصميم الدوائر، وكل ما ندخل في دايرة ونشوف التحديثات اللي فيها هنقدر نقارن بين الموديلات المختلفة والدوائر المختلفة. تمام. طيب المذر بورد اللي موجودة معانا دي دايرة المعالج زي ما احنا قلنا بتتكون معايا هنا من 3 قنوات. خلونا بس ناخد رقم الاي سي بتاعنا. والاي سي بتاعنا من شركه مشهوره جدا، هي شركه انترسيل التابعه لشركه رينسز، وطبعا دي مجموعه شركات ياباني. وزي ما احنا شايفين ان رقم الاي سي اي اس ال 6312 سي ار زد. تمام. طيب سريعا كده خلونا نفتح الداتا شيت بتاعتنا ونشوف بس موضوع القنوات وعدد القنوات اللي بيقدر يشغلها الاي سي اللي موجود معانا. والكلام ده هنلاقيه في الفيتشرز في اول خانه هنا، موجود ان الاي سي ده يقدر يشغل لي من 2 or 3 فيز اوبريشن ويز انترنال درايفرز، وممكن يشغل لي 4 فيز اوبريشن ويز اكسترنال بي دبليو ام درايفر سيجنال. الكلام ده معناه ان انا الاي سي بتاعي قادر بالكليه على تشغيل 4 فيز او 4 قنوات معايا. تمام. لو انا هستخدم قناتين او 3، الراجل بيقول لي ان القنوات دي كلها الدرايفرات اللي بتتحكم لي في المسفتات موجوده انتجريتد داخل الاي سي، ولكن انا لو هستخدم القناه الرابعه فالمصمم المفروض ان هو هيستخدم اكسترنال درايفر او يشغل لي درايفر خارجي عشان يقدر يشغل لي القناه الرابعه. فاذا الاي سي بتاعي لو هشتغل بيه قناتين او 3
انا مش محتاج اي درايفرات خارجيه، ولكن لو هشغل الاربع قنوات، القناه الرابعه دي هي مش موجود ليها انتجريتد درايفر داخل الاي سي بتاعي، وبالتالي المصمم لو هيستخدم القناه الرابعه دي هيبدا ان هو يحط لي درايفر خارجي. طيب الكلام ده هنشوفه في البورده اللي بعدها عشان تتضح الصوره اكتر من كده. تمام. لو رجعنا معلش للصوره اللي موجوده معانا او السكيماتيك اللي موجود معانا، زي ما احنا شايفين ادي الثلاث قنوات بتاعتي، والثلاث قنوات بالكامل الجيت الخاصه بالابر موسفيت واللور موسفيت كلها بالكامل طالعه لي من الاي سي. معنى كده ان الثلاث قنوات دول الدرايفر بتاعي اللي بيتحكم لي في الموسفيتات الابر واللور هو انتجريتد او مدمج داخل الاي سي. ولكن تعالى شوف معايا التصميم اللي موجود معايا ده. التصميم زي ما احنا شايفين ادي قناه، ادي 2، ادي 3، ادي 4. طيب ممكن نقول ان ده رقم اي سي مختلف. لو جينا بصينا هنا على رقم الاي سي زي ما احنا شايفين اي اس ال 6312 سي ار زد نفس الرقم بالظبط، ولكن هنا الراجل مستخدمه لي نفس البورده هي جي 41 ولكن تصميم مختلف. هنا مستخدم 4 قنوات، ولكن في التصميم الثاني استخدم لي 3 قنوات. هنبص على ال3 قنوات بتوعنا، هنبص نلاقيهم ادي 1، ادي 2، ادي 3. كل الخطوط اللي رايحه لي الابر موسفيت واللور موسفيت بالكامل طالعه لي من داخل الاي سي. ولكن تعالى بص هنا للقناه الرابعه اللي هي تحت هنا، هنبص نلاقي ادي اليو جيت 4 اللي بتتحكم لي في الابر موسفيت للقناه الرابعه طالعه منين؟ طالعه من حاجه اسمها دي يو 3، ودي يو 3 اي اس ال 6609 اي. لو انت جبت الداتا شيت للاي سي ده هتعرف ان الاي سي ده عباره عن موسفيت درايفر. تمام. فاذا الكلام اللي احنا لسه قارينه في الداتا شيت او شفناه في الداتا شيت هو صحيح بنسبه 100%. لو هستخدم 3 قنوات زي التصميم الاولاني ده احنا مش محتاجين اي درايفر خارجي، ولكن لو هستخدم القناه الرابعه لا، حضرتك مضطر او المصمم نفسه لازم يحط لي درايفر خارجي. ليه درايفر خارجي؟ لان الاي سي ما فيهوش داخليا غير 3 درايفرات، فانا لو هستخدم القناه الرابعه لا، حضرتك لازم تستخدم درايفر خارجي. تمام. طيب نبتدي بقى دلوقتي البنات بتاعه الاي سي بتاعنا ووظيفه البنات دي. وزي ما احنا متعودين هنشوف البنات الاول اللي احنا خدنا الوظائف بتاعتها قبل كده، وده طبعا مش هنحتاج ان احنا نفتح له الداتا شيت. ولكن طبعا لو قابلتنا بنات جديده بوظائف جديده زي ما احنا متعودين لازم نفتح طبعا الداتا شيت عشان نعرف الوظائف بالتفصيل. تمام. وطبعا هنبتدي من بنات التغذيه، لان بنات التغذيه حتى لو احنا شغالين مثلا على اي سي معين شاكين فيه ان في مشكله، دايما القياسات بتاعتنا بتبدا من بنات التغذيه. تمام. طيب خلينا نشوف بنات التغذيه اللي موجوده معانا. زي ما احنا شايفين البن رقم 10 دي بن التغذيه معايا. خلينا كده نعلم عليها. في عندي البن رقم 29 مكتوب جنبها بي في سي سي 1 اندرسكور 2 او البي في سي سي 1 و 2. تمام. خلونا كده ننزل تاني شويه كده هنبص نلاقي ان في بن اسمها البي في سي سي 3 ودي البن رقم 42. لو جينا بصينا على بقيه بنات الاي سي يعني تقريبا ما فيش اي بنات تغذيه خاصه بالتغذيه غير البنات اللي موجوده معانا. يبقى 3 بنات. اول حاجه البن رقم 10 الفي سي سي، البن رقم 29 البي في سي سي 1 و 2، والبن رقم 42 اللي هي البي في سي سي 3. تمام. طيب خلينا كده نفتح الداتا شيت ونروح لجداول البن ديسكريبشن. زي ما احنا شايفين ادي بنة الفي سي سي. البنة دي وصفها زي ما احنا شايفين is the bias supply for the IC small signal circuit. تمام. وهو هنا بيقول لي وصل لي البنة دي ب 5 فولت. يبقى اذا التغذية بتاعت البنة دي هي عبارة عن 5 فولت. خلونا كده نرجع للسكيماتيك بتاعنا ونشوف هل هي فعلا متوصلة ب 5 فولت ولا لا. زي ما احنا شايفين البن رقم 10 متوصله معايا باشاره اسمها او سيجنال اسمها الفي سي سي. وطبعا الفي سي سي بالنسبه للديسك توب ده مع كلام معروف بالنسبه للجميع، الاشاره دي عباره عن 5 فولت. تمام. طيب لو رجعنا للداتا شيت بتاعتنا تاني، هو هنا بقول لي وصل التغذيه او التغذيه الخاصه بالبنه دي ب 5 فولت. كمان حط حاجه اسمها ديكابلنج كاباستور، وطبعا الديكابلنج كاباستور ده القيمه بتاعته تقريبا 1/10 مايكرو فراد. وطبعا الديكابلنج كاباستور او الباي باس كاباستور نفس الوظيفه او نفس المسمى، احنا كنا شرحناها في فيديو قبل كده. تمام. طيب خلونا ناخد بقى البنات التانية اللي هي البي في سي سي 1 و2 والبي في سي سي 3. هو هنا كاتب لي ان البنات دي خاصه بتغذيه الدرايفرات الخاصه بالاي سي نفسه، الدرايفرات اللي بتتحكم لي في الموسفيت ترانزستور واللي بتكون مدمجه داخل الاي سي نفسه. تمام. وهو هنا بيقول لي وصل البنات دي يا اما ب 5 فولت يا اما ب 12 فولت. تمام. طيب تقسيمه الدرايفرات دي من جوه او تقسيمه التغذيه بتاعت البنات دي من جوه لو احنا حابين ان احنا نجيبها هنجيبها من خلال البلوك دياجرام.
خلونا كده نفتح البلوك دياجرام الموجود عندي في المنطقه دي. زي ما احنا شايفين البي في سي سي 1 و 2 دي اشاره مستخدمه او التغذيه الخاصه باتنين درايفر، الدرايفر رقم 1 والدرايفر رقم 2، لان احنا اتفقنا ان الاي سي اللي احنا شغالين عليه ده في 3 انتجريتد موسفيت درايفر، وبالتالي الدرايفرات دي كلها محتاجه تغذيه. تمام. بنات البي في سي سي هي البنات الخاصه بتغذيه الدرايفرات دي. تمام. طيب البي في سي سي 1 و 2 بتستخدم لتغذيه الدرايفر الاولاني والدرايفر الثاني. زي ما احنا شايفين ادي الدرايفر الاولاني واخد منها التغذيه بتاعته، كمان الدرايفر الثاني زي ما احنا شايفين برضو واخد التغذيه من البنه دي. عشان كده البنه دي متسميه البي في سي سي 1 و 2. ده دليل على انها بتستخدم في تغذيه الموسفيت درايفر رقم 1 والموسفيت درايفر رقم 2. تمام. طيب لو نزلنا تحت شويه هنبص نلاقي البي في سي 3، ودي مستخدمه لتغذيه الموسفيت درايفر رقم 3. هي الدرايفر ده ليه تغذيه منفصله عن الدرايفرات اللي فوق. تمام. وزي ما احنا شايفين كده دي بنه التغذيه الخاصه بالدرايفر رقم 3، عشان كده هي واخده الاسم بي في سي سي رقم 3. تمام. يبقى احنا كده عرفنا البنات الفي سي سي والبنات البي في سي سي 1 و 2 والبي في سي سي 3. يبقى دي اول حاجه لازم انا بقيسها على الاي سي بتاعي. لازم اتاكد من ان كل التغذيه الخاصه بكل اجزاء الاي سي لازم تكون واخده التغذيه وتكون واخده التغذيه بصوره سليمه. تمام. طيب خلونا بقى دلوقتي نشوف بقيه البنات. احنا اتفقنا ان احنا الاي سي بتاعنا ده بيتحكم في 3 قنوات عن طريق موسفيت درايفر داخلي، والقناه الرابعه عن طريق موسفيت درايفر خارجي. فاذا الثلاث قنوات بتوعي دول لازمهم اشارات تجيني من داخل الاي سي عشان الاي سي يقدر يشغل القنوات دي. عشان كده هنلاقي عدد القنوات زي ما احنا شايفين. ادي القناه رقم 1 ودي البنات الخاصه بيها، طبعا بنه البوتستراب خدناها قبل كده. كمان اليو جيت بتحكم لي في الابر موسفيت. الفيز عندي بتستخدم للتغذيه السالبه للموسفيت او الموسفيت درايفر اللي هو العلوي او الابر موسفيت درايفر. ال جيت بتحكم لي في جيت الموسفيت اللي هو اللور. تمام. نفس الفكره برضو البنات دي كلها هنلاقيها خاصه بالقناه رقم 2، وكمان البنات دي كلها خاصه بالقناه رقم 3. تمام. يبقى اذا البنات اللي فوق دي خاصه بالقناه رقم 1، هنا خاصه بالقناه رقم 2، وهنا كمان خاصه بالقناه رقم 3. تمام. طيب امال فين القناه رقم 4؟ القناة رقم 4 احنا قلنا قبل كده ان هي ليها درايفر خارجي، وبالتالي هبص الاقي ان ليها اشارتين على البن رقم 23 والبن رقم 24. تمام. طيب تعالى بقى دلوقتي نشوف البنات اللي هي الخاصة بالتشانل رقم 4 اللي هي البن رقم 23 والبن رقم 24. البن رقم 24 هي اشارة البي دبليو ام 4، وبي دبليو ام 4 معناها انها خاصة بالتشانل رقم 4. تمام. خلينا بس ناخد الاسكيماتيك اللي هو فيه الاربع قنوات موجودين عندي عشان نشوف بس طريقة توصيل القناة الرابعة. زي ما احنا شايفين هنا البن رقم 24 ادي البي دبليو ام 4. لو نزلنا تحت شوية هنبص نلاقي ان اشارة البي دبليو ام 4 طالعة للبن رقم 3 من الموسفيت درايفر. تمام. يبقى الاشارة دي بتطلع من الكنترول الاي سي بتاعي الرئيسي للموسفيت درايفر، وطبعا عن طريق التحكم في اشاره البي دبليو ام او عن طريق الاشاره اللي بتكون موجوده على بنه البي دبليو ام بيتم التحكم بدوره بالموسفيتات الابر موسفيت واللور موسفيت بالطريقه المعروفه اللي احنا كلنا عارفينها. تمام. طيب اشاره بقى البن رقم 23 او الانيبل بي اتش 4. بي اتش اختصار كلمه فيز او قناه. تمام. خلونا كده ندخل للداتا شيت عشان نشوف، وطبعا واضح جدا من اسمها حتى قبل ما ندخل للداتا شيت ان الاشاره دي خاصه بعمليه تفعيل الفيز او التشانل رقم 4. تمام. ولكن زي ما احنا عارفين خلونا بس ندخل للداتا شيت بتاعتنا. ادي الاشاره بتاعتنا اللي هي enable bh4. تمام. وهو هنا كاتب لي this pin has two function. تمام. يعني البنه دي ليها وظيفتين. تمام. طيب خلونا نبدا بس بالوظيفه الثانيه او الوظيفه رقم 2 الاول، بعد كده نبدا نتكلم عن الوظيفه رقم 1. تمام. السكند فانكشن او الوظيفه الثانيه للبنه دي ان هي بتعمل لي disabling للبي دبليو ام 4. تمام. يعني ايه الكلام ده؟ يعني عن طريق البنة دي أنا ممكن أعمل تعطيل للقناة رقم 4. ده الكلام ده إمتى؟ الكلام ده في حالة إن أنا لو هستخدم 3 قنوات بس. طيب الطريقة بتاعتها إزاي أو بيتم العملية دي إزاي؟ العملية دي بكل بساطة بقول لك إن أنت وصل بنة الانيبل بي اتش 4 بسبلاي 5 فولت. مجرد ما توصلها 5 فولت يبقى أنا كده برمجت الأي سي بتاعي إن هو يلغي القناة دي بالكامل ويشتغل معايا ب3 قنوات. تمام؟
طيب خلونا كده نبص على القناه الملغيه هنا في الاسكيماتيك اللي قدامنا ده، وزي ما احنا شايفين ادي البن رقم 23 اللي هي بنه التفعيل والتعطيل للقناه رقم 4 متوصله بالفي سي سي، واحنا طبعا متفقين قبل كده ان الفي سي سي معناها 5 فولت، فاذا انا مجرد بس مدي للبنه دي 5 فولت خلاص يبقى القناه عندي رقم 4 عملت لها عمليه ديسيبل او عمليه تعطيل، وبالتالي خلاص البي دبليو ام 4 حتى البنه دي بالنسبه لي مش هيكون ليها اي استخدام معايا. تمام. طيب نيجي بقى للوظيفه رقم 1، وهو انا كاتب لي بيقول لي a resistor divider connected to this pin will provide a BOR power up sync between the on chip and external drive. طبعا كلنا او معظمنا مش فاهم حاجه من الكلام اللي مكتوب ده، وعشان كده خلونا ننتقل للكاميرا عشان نشرح النقطه دي. طيب معظمنا عارف ان انا معظم الايسيهات على المذر بورد بيكون ليها حاجه واشاره اسمها اشاره الريست، وطبعا قبل ما الاي سي بتاعي يشتغل انا لازم اطلعه من حاله الريست. طيب عشان نوضح الكلام ده اكتر خلينا نضرب عدد من الامثله على الموضوع ده، وليكن مثلا على سبيل المثال اي سي الاي او بتاعي لاشاره ريست. اشاره ريست دايما او في معظم الاحوال بتكون اشاره اكتف اللو. يعني ايه اكتف اللو؟ طبعا شرحنا الكلام ده بالتفصيل قبل كده، ولكن خلينا نراجع كده مع بعض سريعا. اكتف اللو يعني الاشاره هتكون نشطه في حاله ان انا كان عليها 0 فولت، وهتكون غير نشطه او ان اكتف في حاله ان انا موجود عليها هاي ليفل اللي هي 3.3 او 5 فولت او ايا كان الفولت بتاع الهاي بتاعي. تمام. فاذا انا اي سي الاي او اي اي سي لازم عشان الاي سي ده يشتغل انا لازم اطلع من حاله الريست. يعني لما اجي اقيس اشاره الريست بتاعته لازم الاقي عليها هاي ليفل، بغض النظر عن قيمه الهاي ليفل ده ان كان 3.3 او 1.5 او 1.5 ايا كان، المهم ان انا لازم اطلع من حاله الريست عشان الاي سي بتاعي يشتغل. تمام. وقلنا ان مثال على الكلام ده اي سي الاي او بتاعي ليه اشاره اسمها اشاره الاي سي ريست. عشان يبدا الاي او بتاعي يشتغل واخد منه الوظائف اللي انا محتاجها لازم اشاره الاي سي ريست يكون موجود عليها 3.3. تمام. طيب مثال برضو على الكلام ده البي سي اتش، وتحديدا بلوك الباور مانجمنت اللي هو مسؤول عن اشارات السليب 3 وسليب 4 وسليب 5 والاس 0 والكلام ده كله. طبعا الكلام ده كله ان شاء الله باذن الله احنا هنشرحه بالتفصيل، ولكن بس انا عايز اوصل لك الصوره. تمام. البلوك ده داخل البي سي اتش ليه اشاره ريزيت اللي هي اسمها اشاره الار سام ريزيت، اللي احنا عارفين طبعا كلنا انها بتطلع من الاي او عشان تروح للبي سي اتش عشان تطلع من حاله الريزيت، او البلوك ده يطلع من حاله الريزيت وبالتالي يبدا يؤدي الوظائف بتاعته اللي متصمم عشانها. تمام. طيب برضو في اشاره من الاشارات المهمه جدا جدا اللي هي اشاره البي ال تي ريزيت. بي ال تي ريزيت اللي هي اختصار كلمه بلاتفورم ريزيت، وطبعا الاشاره دي تكون اخر اشاره موجوده معايا، وطبعا بعد وجود كل الجهود كاملة موجودة على المذر بورد تبدأ الإشارة دي تطلع تعمل لي ريزيت لأكتر من حاجة على المذر بورد بتاعتي، ومن ضمنها المعالج. طبعا المعالج مجرد ما بيطلع من حالة الريزيت أو إشارة الريزيت دي بتتشال عنه بيبدأ أول سايكل ليه أو أول دورة ليه في الشغل بتاعه، واللي هي بتكون عبارة عن تحميل ملف البايوس. بيبدأ إن هو يحمله يحطه على الرامات ويبدأ ينفذ التكويدات أو الكود أو التعليمات اللي داخل الملف ده، ومباشرة بعد كده بتبدأ تظهر معايا الداتا على الشاشة. تمام. طبعا الكلام ده كله يعني إن شاء الله بإذن الله هنشرحه بالتفصيل، يعني المراحل دي كلها هناخدها بالتفصيل إن شاء الله، ولكن طبعا كل حاجة في وقتها. تمام. ولكن المهم هنا إن أنا عندي إشارة مثلا زي إشارة البي ال تي ريزيت ما بتظهرش معايا غير بتوافر كل الجهود على المذر بورد، وطبعا اهمها جهد الفي كور او جهد السي بي يو كور بتاعي. تمام. طبعا الشبايه بتبدا تطلع الاشاره دي بناء على اشارات تانية زي اشاره البروسيسور باور جود، زي اشاره السيستم باور جود. فمعنى الكلام ده ان الاشاره بتاعتي دي ما بتطلعش او بتظهر معايا غير لما كل الجهود تكون كاملة موجودة معايا على المذر بورد بتاعتي، ومش بس كده لا ده لازم تكون مستقرة معايا. تمام. وده مفهوم بيسمى البي او ار اللي هي الباور اون ريزت. تمام. خلونا ناخد مثال على الدياجرام اللي موجود معانا ده او على الرسمة اللي موجودة معانا دي، وهنعتبر ان انا في اي سي عندي من ضمن الاي سيات وليكن مثلا بيشتغل ب 5 فولت. فاذا الخط اللي هنا ده في المنطقه دي هنقول مثلا افتراضا مع بعض انا وانت دلوقتي ان هو 5 فولت. تمام. طيب الجهد ده مجرد ما بيطلع ويوصل لل 5 فولت ويستقر
بتيجي اشاره ريزيت للاي سي من بره، او بيلغي لي عمليه الريزيت للاي سي، وبتيجي او بتطلع معايا من مستوى لو لمستوى هاي، عشان تبدا تقول للاي سي والله انت الجهود بتاعتك كلها تمام، وابدا ان انت اطلع من حاله الريزيت وابدا اشتغل الشغل اللي المفروض ان حضرتك تشتغله. تمام. طيب زي ما احنا شايفين كده، الخط ده او الاشاره دي هي اشاره الريزيت، والاشاره اللي فوق دي هي اشاره الفولتج اللازم للاي سي بتاعي او المعالج او المايكرو كنترول او ايا كان، ده الجهد اللي هو لازم للتغذيه. تمام. فاذا انا هفضل ماسك المايكرو كنترول بتاعي او الاي سي بتاعي في حاله الريزيت، في الحاله دي كلها منطقه ريزيت، هفضل مخليه في حاله ريزيت عشان اتاكد الاول من سلامه الجهود بتاعته، وبعد كده ابدا اطلعه من حاله الريزيت. طالما الجهد بتاعي وصل للمستوى اللي انا محتاجه واللي انا عايزه واللي الكنترول يقدر يشتغل بيه من غير اي مشاكل، لازم بعد كده ببدا ان انا اطلعه من حاله الريزيت. طب لو افترضنا ان انا قلينا عن الجهد اللي هو بيعمل لي عمليه تغذيه، مباشره الاي سي بيطلع تاني او بيرجع تاني يدخل في حاله الريزيت. ليه؟ لان الجهد في الحاله دي مش هيكون كافي ان هو يشغل الدوائر الداخليه بتاعه المايكرو كنترول او الاي سي او المعالج او ايا كان بصوره سليمه. تمام. طيب لو جينا هنا بصينا في الرسمه دي، وده انا في الرسمه دي زي ما احنا شايفين كده، ادي طول ما انا الجهد عندي في المنطقه دي او المنطقه اللي ما تسمحش بتشغيل المايكرو كنترولر بتاعي بصوره سليمه، انا لسه موجود في حاله ريزيت. مجرد ما الجهد طلع عندي واستقر، بياخد شويه وقت كده، مسافه معينه بيكون ليها قيمه معينه، وبعد كده ببدا ان انا اطلع الكنترول بتاعي من حاله الريزيت. تمام. بمجرد ان انا نزلت عن العتبه اللي بتسمح بتشغيل الاي سي بصوره سليمه، بدات اشاره الريزيت بتاعتي تطلع ودخلت الاي سي تاني في حاله الريزيت. وليكن مثلا على سبيل المثال ان انا الجهد المثالي لتشغيل المعالج بتاعي 5 فولت، انا العتبه بتاعتي بيبقى لها برضو يعني لها سماحيات معينه، ممكن مثلا وليكن يشتغل عند 4.5 فولت. ولكن لو قلنا مثلا ان الخط ده هو عباره عن 4.5 فولت، لو انا مجرد ما قليت عن ال 4.5 فولت دول مثلا بقت 4.4 من 10، لا الاي سي بتاعي هيدخل في حاله الريزيت تاني. ليه؟ لان الجهد ده مش هيكون كافي بتشغيل الاي سي بتاعي بصوره سليمه، وبالتالي هيخرب عليا الشغل بتاع الاي سي، وبالتالي الدايره كلها بتفشل. والمصطلح ده او المعلومه اللي احنا لسه واخدينها دي اسمها البي او ار، الباور اون ريزيت. يعني اشاره الريزيت بتاعتي ما ابداش ان انا اطلع منها غير بشرط سلامة الجهود بتاعتي الخاصة بتغذية الكنترول نفسه أو الأي سي أو المعالج نفسه. دي بصورة بسيطة جدا جدا، طبعا مش عايزين ندخل في تفاصيل يعني هتدخلنا في مواضيع كبيرة احنا مش ممكن ما نحتاجهاش بعد كده، ولكن أنا حاولت على قد ما أقدر إن أنا أوصل لك المعلومة بصورة بسيطة جدا. هو ده موضوع البي او ار. تمام. طيب كده بقى نرجع للنقطة اللي احنا كنا بنتكلم فيها. تمام. يبقى الوظيفة الأولى الخاصة ببنة الانيبل بي اتش 4 إن إحنا بنركب عليها، أو المصمم نفسه بيركب أو بيوصل البنة دي عن طريق فولتج ديفايدر. تمام. بحيث إن الفولت اللي يكون موجود على البنة دي في النهاية يعمل لي عملية سينك أو عملية مزامنة ما بين موضوع البي او ار الخاص بالاي سي نفسه او الماستر بتاعي والدرايفر الخارجي. تمام. خلونا بس يعني عشان ابسط لك المواضيع اكتر، خلونا نعتبر ان كلمه البي او ار دي معناها تشغيل الاي سي. فهي البنه دي بتعمل لي عمليه مزامنه ما بين تشغيل الماستر اللي هو الاي اس ال 6312 وبين الموسفيت درايفر. تمام. طبعا المفروض الفولت على البنه دي بيكون اكبر من الواحد وواحد وعشرين من 100 فولت. مجرد ما يعدي او يتعدى الفولت ده، بيبدأ الاي سي بتاعي يخرج من حالة الريزيت بتاعتي، ويبدأ شغله ويبدأ يبعت إشارة البي دبليو ام للموسفيت درايفر، وبالتالي بدور الموسفيت درايفر بيتحكم لي في الموسفيتات. طيب هو منين جاب لي موضوع الواحد وواحد وعشرين من 100 فولت دول؟ طيب لو نزلنا كده تحت شوية، خلونا بس نعمل سيرش باسم الإشارة دي. هنبص نلاقي ان البنه دي داخليا جوه الاي سي راكبه معايا او واصله معايا على كومباراتور، الطرف الانفرتنج والطرف النون انفرتنج. الطرف الانفرتنج 1.21 من 100 فولت، عشان كده هو مقيدني بالقيمه دي. فلازم البنه دي تتوصل بفولتج ديفايدر بحيث ان هي تدخل لي جهد اكبر من ال 1.21 من 100 فولت،
ويبدا الكومباراتور يكون في خارج عندي على الاوتبوت بتاعه يطلع معايا للاند جيت دي، وبالتالي تبدا العمليه بتاعتي تشتغل بعد كده. تمام. خلونا بس نرجع للاشاره اللي احنا كنا فيها. دلوقتي احنا عرفنا ان انا عن طريق الانيبل بي اتش 4 بقدر اعمل انيبل وديسيبل للقناه رقم 4. تمام. طيب هل الاي سي بتاعي يقدر يشغل لي قناتين اتنين بس ويلغي لي القناه الثالثه؟ يعني الموضوع ده بسيط جدا بكل بساطه. لو طلعنا كده بس فوق شويه هنبص نلاقي ان انا البنه الخاصه بالبي في سي سي 3 احنا قلنا قبل كده انها خاصه بتغذيه الدرايفر للشانل رقم 3. البنه دي لو انا سبتها انكونكتد او وصلتها بالجراوند اوتوماتيك الاي سي هيلغي لي القناه دي بالكامل ويبدا ان هو يشغل لي ب 2 فيز او قناتين. يبقى انا اذا دلوقتي اقدر اشغل قناتين اتنين عن طريق ان انا بوصل بنه البي في سي سي 3 دي بجراوند او ما اوصلهاش. كمان القناه رقم 4 اللي هي البن انيبل بي اتش 4 خاصه بيها، القناه دي لو وصلتها ب 5 فولت اقدر الغي القناه رقم 4. تمام. وبالتالي انا اقدر اشغل الاي سي عندي في 3 حالات، يا اما قناتين يا اما 3 قنوات يا اما 4 قنوات. ولو شغلت القناه الرابعه يبقى انا عارف على طول ان انا لازم احتاج موسفيت درايفر خارجي. تمام. طيب هنا كمان في نقطة مهمة جدا جدا خاصة بالموسفيت درايفر، وإن شاء الله بإذن الله هنختم بالنقطة دي. فخلونا كده نفتح الداتا شيت الخاصة بالموسفيت درايفر، وطبعا الرقم بتاعه زي ما احنا شايفين الداتا شيت دي خاصة باتنين من الموسفيت درايفر اللي هو الاي اس ال 6612 والاي اس ال 6613. احنا طبعا شغالين على ال 6612. تمام. ولكن انا عايزك تاخد بالك من نقطة مهمة جدا جدا خاصة بالفيتشرز او مكتوبة في جزئية الفيتشرز عندي او الخصائص او المميزات الخاصة بالاي سي. في حاجة هنا اسمها بري بور اوفر فولتج بروتكشن. تمام. كلمة اوفر فولتج بروتكشن دي خاصية خاصة بالحماية او جزئية خاصة بالحماية. بس حماية من ايه؟ حماية خاصة بالاوفر فولتج او موضوع ان الجهد يزيد معاه عن الحد المسموح. تمام. طيب الخاصية بتاعتي دي اسمها بري بور اوفر فولتج بروتكشن. تمام. خلونا كده نفتح او نبحث عن الكلمة دي. زي ما احنا شايفين هي ليها باراجراف كامل هنا، وهو كاتب لي هنا ان قبل ما فولت الفي سي سي يوصل للبي او ار ليفل اللي هو الاي سي بتاعنا هيبدا ان هو يشتغل، الاي سي داخليا او الدرايفر داخليا بيفعل لي خاصيه الاوفر فولتج بروتكشن. تمام. والكلام ده عشان نفهمه لازم نفتح الكاميرا بتاعتنا ولازم نشرح على الكاميرا بتاعتنا عشان نفهم الكلام ده. تمام. هو هنا بقول لك قبل ما الاي سي بتاعي يبدا ان هو يشتغل او قبل ما يوصل للبي او ار او قبل ما يطلع من حاله الريزيت بتاعتي لازم الاي سي مبدئيا كده بيفعل لي خاصيه البري او في بي او الاوفر فولتج بروتكشن ده داخليا جوه الاي سي. طيب الخاصيه دي بتعمل لي ايه؟ الخاصيه دي بكل بساطه بتخلي لي الموسفيت اللي هو الابر في حالة اللو، يعني هنا هيكون في 0 فولت وبالتالي الترانزستور ده او الموسفيت ده مش هيشتغل معايا. تمام. دي الحاجة الاولى اللي بتعملها لي موضوع البري او في بي. تمام. طيب الحاجة التانية اللي بتعملها لي ان هي داخليا الموضوع بتاع الاو في بي او خاصية الاو في بي بتبدأ ان هي توصل لي الفيز بالال جيت. طيب مين ال جيت؟ ال جيت اللي بتتحكم لي في الموسفيت اللي هو السفلي. تمام. يبقى اذا اول حاجه عايزين نعرفها عن الخاصيه دي او الميزه دي ان هي اول حاجه بتعمل لي ديسيبل للموسفيت ده او بمعنى اصح بتخلي لي اليو جيت دي او الخط ده لو وبالتالي ما تسمحش معايا بتشغيل الموسفيت اللي هو الابر موسفيت. تمام. تاني حاجة إن هي بتوصل لي الخط الخاص بالفيز. مين هو الخط ده؟ الخط ده هو اللي راح معايا للكويل وبيكون نقطة التقاء ما بين سورس الموسفيت الأبر ودرين الموسفيت اللور. تمام. بتوصلها لي بمين؟ خط الفيز ده داخليا بتوصلها لي بالال جيت أو الخط اللي رايح للجيت بتاعت الموسفيت اللي هو اللور. تمام. طيب بتنفعني في إيه الخاصية دي؟ إحنا ملاحظين زي ما إحنا شفنا في الداتا شيت بتاعت الموسفيت درايفر ان الخاصيه دي بتشتغل اصلا قبل ما الاي سي بيشتغل. تمام.
طيب الخاصيه دي بتنفعني ايه؟ الخاصيه دي بتنفعني بكل بساطه في حاله ان انا الموسفيت اللور ده كان عليه شورت سيركت. تمام. طيب الكلام ده يعني ايه؟ الكلام ده لو افترضنا انا وانت مع بعض ان انا الموسفيت اللي فوق ده حصل له شورت. تمام. طيب معنى كده ايه؟ معنى كده ان انا جسم الترانزستور او الموسفيت بالكامل الدرين بتكون متوصله بالسورس بشكل كامل. تمام. طيب ده في خطر عليا ازاي؟ في خطر حضرتك على اللود بتاعي، ان انا لو الموسفيت ده اصبح شورت معايا، هنا في كام؟ هنا في 12 فولت. تمام. ال 12 فولت دي هتبدا ان هي تاخد المسار بتاعها وتمشي تمشي تعدي الكويل بتاعي وتبدا تروح للود بتاعي. تخيل بقى ان انت اللود عندك هنا وليكن مثلا سي بي يو. في الحاله دي انا عملت ايه؟ في الحاله دي انا قتلت المعالج بتاعي. تمام. فبتيجي خاصيه زي كده عشان تمنع لي الموضوع ده بالكامل. طيب احنا قلنا ان هي بتخلي لي ده لو. تمام. في الحاله دي طبعا انا مش هيفرق معايا بقى ان كان ده لو ولا ان كان ده هاي. ليه؟ لانه اساسا بقى شورت وبالتالي الجيت ملهاش اي تحكم في الموسفيت بتاعي. تمام. فاذا ال 12 فولت هتبدا ان هي تعدي معايا. تمام. هنا بقى يجي دور الخطوه الثانيه اللي الخاصيه دي بتقوم لي بيها، بتوصل لي الفيز بالال جيت. طيب مين الفيز؟ الفيز في الحاله دي، في حاله ان الموسفيت ده عليه شورت، الفيز في الحاله دي ال 12 فولت هيبقوا موجودين هنا. ليه؟ لان هم هيعدوا من خلال الموسفيت اللي حصل فيه مشكله واصبح موجود شورت عليه. تمام. طيب لما يكون هنا 12 هتبقى الفيز 12. طيب تخيل بقى ان انا داخليا وصلت الفيز بالال جيت، يعني انا دخلت ال 12 فولت داخليا جوه الاي سي، حطيت ال 12 فولت هتوصل معايا للمنطقه دي. طيب ال 12 فولت هتعمل ايه في الموسفيت ده؟ ال 12 فولت هنا في جراوند، السورس جراوند، وهنا على الجيت في 12 فولت، فهتبدا ان هي تشغل لي الموسفيت ده. ايه اللي يحصل لما يشتغل الموسفيت ده؟ اللي يحصل بكل بساطه ان ال 12 فولت بدل ما تعدي تروح معايا للود بتاعي في المنطقه دي وتحرق لي اللود بتاعي، خاصه لو كانت حاجه قيمه زي المعالج زي التشيبسيت او حاجه زي كده ويكون صعب استبدالها، لا ال 12 فولت دي هتروح معايا للجراوند وبالتالي انا حميت اللود بتاعي. والخاصيه دي اسمها بري بور او في بي، اللي هي خاصيه حمايه الاوفر فولتج ما قبل تشغيل الاي سي بتاعي. تمام. طيب وهنا برضو يعني الشركه نفسها اللي عامله الداتا شيت الخاصه بالموسفيت درايفر بتنصح المصممين ان انا جهد تشغيل اللور موسفيت ده لازم يكون اقل من الماكسيمم فولتج اللي يستحمله اللود معايا. طيب الكلام ده معناه ايه؟ والكلام ده بيحصل ليه؟ وليكن مثلا على سبيل المثال ان انا عندي هنا لود، ايا كان اللود الماكسيمم فولتج بتاعه بياخد مثلا معايا 3 فولت. انا مش عايز الفولت اللي هنا يتعدى 3 فولت باي حال من الاحوال. عشان كده الراجل المصمم بتاع الدايره بتاعتي لما بيجي ان هو يستخدم لي موسفيتات، لا بيستخدم الموسفيت اللي تحت يكون جهد التشغيل بتاعه اقل من ال 3 فولت اللي هم الماكسيمم فولتج بتوع اللود بتاعي. يعني مثلا ممكن يختار موسفيت الجيت بتاعته بتبدا تشتغل عند 2 فولت، وبالتالي مجرد ما يوصل بس هنا الفولت 2 فولت قبل ما يوصل ال 3 فولت اللي هي الماكسيمم فولتج اللي يتحمله معايا اللود بتاعي، لا الموسفيت ده بيشتغل وبالتالي بيفرغ الفولت ده كله بالكامل يروح للجراوند، وبالتالي انا حتى ما وصلش ال 3 فولت اللي يقدر يتحملها المعالج. طبعا دي بتكون خطوه يعني كويسه كتير جدا جدا للحمايه. وبالتالي احنا لما بنبدل الموسفيت ترانزستور بنبدل برضو بفولت الفي جي اس، او بناخد الباراميتر بتاع الفي جي اس بعين الاعتبار عشان خاطر حاله زي كده. تمام. وهنا طبعا يعني واجب الاعتذار للفيديو اللي انا عملته المره اللي فاتت، اللي تقريبا الاكونت كان اسمه ميرلين على حسب ما انا اتذكر يعني، او لو كان النطق ده صحيح، ان انا جادلته في نقطه ان الموسفيت اللور ده ملوش اي علاقه بموضوع الاو في بي. وطبعا في النقطه دي انا كنت غلطان، وطالما انا غلطت قدام الناس كلها لازم طبعا دي فرصه كويسه جدا جدا ان انا اعتذر قدام الناس كلها. لان فعلا موضوع او اللور موسفيت اللي موجود عندي في المنطقه دي ده ليه علاقه بموضوع الاو في بي. وكمان ان شاء الله باذن الله لما ندخل بعد كده في الحمايات بالتفصيل هناخد موضوع الاو سي بي ونشوف ايه علاقته بموضوع الاو سي بي. تمام. برضو من باب ربط المواضيع ببعضها، يعني العطل ده مرتبط يعني مع ناس كتير جدا جدا بموضوع عطل النص لفه. طبعا احنا بنسميه او هو متسمي او الشائع او الدارج ليه عطل النص لفه، ولكن هو الاسم العلمي للعطل ده هو موضوع الاوفر فولتج بروتكشن. تمام. طيب لما يحصل ان انا في عندي يكون في شورت في المنطقه دي،
ويحصل عندي موضوع الحمايه ده يشتغل، وبالتالي كل ال 12 فولت دي تمر معايا للجراوند من خلال الموسفيت اللي تحت ده. طبعا هيبدا يمر هنا تيار عالي جدا جدا. طبعا التيار العالي جدا جدا ده لو افترضنا ان احنا شغالين على جهاز ديسكتوب، طبعا الباور سبلاي مش هيسمح بالموضوع ده ويخش فيه حاله الحمايه بتاعتي، وعلى طول الجهاز هيفصل. يعني زي ما احنا بنقول كده عطل النص لفه، او الجهاز اقل من ثانيه بالظبط هيشتغل باور اقل من ثانيه، المروحه يا دوبك هتلف لفه او نص لفه زي ما احنا بنقول، وبعد كده الجهاز مباشره هيبدا ان هو يفصل تاني على طول. ليه؟ لان طبعا التيار اللي بيمشي معايا في الفرع الرئيسي بيكون مراقب بواسطه الباور سبلاي لو احنا شغالين على ديسكتوب، وفي حاله اللابتوب طبعا بيكون مراقب عن طريق اي سي الشحن. ومباشره برضو المذر بورد بتاعتي سواء كانت ديسكتوب او لابتوب هتبدا ان هي تفصل معايا. تمام. طيب خلونا نرجع للداتا شيت تاني بتاعتنا عشان نشوف الكلام ده بالظبط من خلال الداتا شيت. زي ما احنا شايفين كده كاتب لي ان قبل ما الاي سي يبدا ان هو يشتغل على طول الابر جيت از هيلد لو، معنى كده ان هو بيخلي على 0 فولت، معنى كده ان الموسفيت مش شغال. تمام. and the lower gate، وطبعا الجيت الخاصه بالموسفيت اللي تحت بتبدا ان هي يكون متحكم فيها controlled by the over voltage protection circuit. تمام. during initial startup، عن طريق او اثناء التشغيل المبدئي او اول تشغيل للاي سي. طيب في الحاله دي ايه اللي بيحصل؟ في الحاله دي بكل بساطه الفيز connected to the gate of the low side MOSFET. تمام. هيبدا ان هو يوصل لي الفيز باللو سايد موسفيت جيت زي ما احنا قلنا. تمام. وطبعا ده بيوفر لك حمايه زي مثلا حمايات المايكرو بروسيسور او الدوائر اللي فيها المايكرو بروسيسور لما يكون الابر موسفيت از شورتد during initial ستارت اب. تمام. لما يكون الموسفيت اللي هو الابر يكون عليه حاله شورت او هو اساسا شورت في اثناء التشغيل او في بدايه التشغيل بتاعتنا. تمام. وطبعا هو هنا طبعا برضو الراجل بينصح بيقول لك فور كومبليت بروتكشن، عشان الحمايه تكون حمايه يعني حمايه كبيره لحد ما، بيقول لك ان اللو سايد موسفيت should have a gate threshold will below the maximum voltage rating of the load microprocessor. وده طبعا اللي احنا قلناه ان انا لازم يكون عندي ان الموسفيت اللور يكون جهد تشغيل الجيت بتاعته او الفي جي اس لازم يكون اقل من الماكسيمم فولتج ريتنج اوف ذا لود او المايكرو بروسيسور بتاعي. تمام. وبكده نكون وصلنا لنهايه فيديو النهارده، وكالعاده كل اللي محتاجينه منكم دعوه من القلب.